تكفى انت سوري حر. اليوم الحمد لله تأهلنا نحن والفلسطيني، المنتخب الفلسطيني بيستاهل، اقسم بالله العظيم احنا والفلسطيني واحد، سوريا وفلسطين واحد. والجزائر، تحيا الجزائر، عاشت الجزائر، شعب واحد والله بحبكم موت. ونشكر دولة قطر على هذا التنظيم وعلى هذه الاستضافة، ونشكر السيد صاحب السمو الأمير تميم بن حمد آل ثاني على هذا التنظيم الروعة. أقسم بالله العظيم أن سوريا لو تأهلت سوريا أو تأهلت قطر أو تأهلت فلسطين كلنا واحد، كذلك تونس. الجزائر والجزائر. والجزائر. اقسم بالله الجزائر على العين العينين. المباراة كان قوي كتير صراحة، يعني فلسطين ما شاء الله عنهم عم بيلعبوا كتير منيح، وحتى سوريا ما شاء الله عنهم لعبوا كتير منيح، فالحمد لله والله يفوز، يعني الله ينجحهم كلهم. والله حسينا بالفرح والله، وان شاء الله الله ينصر فلسطين مثل ما يعني عم يعني ان شاء الله ينصرهم يعني على المباراة كله. الجمهور السوري اليوم كله فرحان، من كبيرهم لصغيرهم، وخاصة ضاحية الشام. نعم. ايه وايه ودرعا كمان لا تنسى، ودرعا كمان، ودير الزور واللاذقية وطرطوس وحلب وحمص، الفرحة هاي كلها الكم. وايه حلب خيو وحلب وحلب اشبح حلب وحلب. إيه سوريا، إيه سوريا، سوريا، إيه إيه. تحية لأهل درعا جميعا.